الكراغلة والعقل المحدود ديالهم كيصحابتهم اننا فرحانين بالزيارة ديال فينيسيوس وكنعتبروها انجاز. اللي ما عارفينش هاد الكراغلة ان المغرب هي وجهه المفضلة لجميع نجوم كره القدم. كما كتشوفوا كريستيانو دار الفندق ديالو هنا في المغرب في مراكش، وكيزورنا مبابي وجميع اللاعبين، وخصوصا اللاعبين الجزائريين اللي كيفضلوا انهم يقضيو العطلة ديالهم في المغرب وما كيقضيوهاش في الجزائر، رغم انهم جزائريين كيجيو يقضيو العطل ديالهم في المغرب. وفينيسيوس ماشي اول مرة انه غيجي للمغرب، وفينيسيوس ماشي هذه هي الاول مرة غيجي للمغرب، حيت كان لعب ضد المغرب مع البرازيل في طنجه، وكان لعب مباريات كأس العالم للأندية مع ريال مدريد، وجميع نجوم ريال مدريد ديما كيجيو للمغرب. مثلا في هاد الايام هادي كاين هنايا اسينسيو نجم باريس سان جيرمان، ومبابي تا هو زار مراكش ماشي غير مرة وماشي جوج، ورغم انه ذو اصول جزائرية عمرو جا للجزائر، ودائما كان كيصيفطوا له طلبات باش يجي وهو ما كيبغيش، وفي التالي كيحاولوا يقزموا من الانجازات المغربية والحب ديال اللاعبين والمشاهير لمدينة مراكش والمغرب عموما.